السلام عليكم الاخوان، كيف ما قلت لكم غادي نديروا واحد ال concept جديد، هو اننا كل نهار غادي نعيشوا تجربه في خدمة جديده، domaine جديد. وكيف ما قلت لكم، اول domaine غادي نبداو به هو ال domaine ديال la livraison، بحكم انني كنخدم في هذا ال service هذا، وغادي نشرح لكم من A à Z كيفاش يمكن لك حتى تولي livreur في اي مدينة كنتي، في اي بلاصة كنتي. شنو هما المواد الاولية اللي غادي تحتاج، كيفاش غادي تجيب client ديالك، كيفاش غادي تسوق ال projet ديالك. غتعرفوا معنا كل شيء، خليكم معنا من البداية، كملوا الفيديو حتى الاخر، غادي نحاول نشرح لكم كل شيء. اول حاجة خوتي غادي تحتاجوها في ال domaine ديال la livraison هي موتور بحال هذا، بوكسه، بوكسه تكون بحال هذه اللي غادي تهز فيها الماكله، l'assurance بطبيعة الحال، ال casque ديالك باش ما تلقاش شي مشكل ولا شي حاجه. دابا انت خديتي موتور، خديتي بوكسه، سوريتي الموتور ديالك، امور ناضيه. اسماعيل، شنو غادي ندير باش نسوق ال projet ديالي؟ غادي تمشي عند شي واحد، هذوك الدراري اللي كيديروا ال design، غادي يقاد لك واحد ال design ديال واحد carte visite. تحاول تخرج واحد 500 carte visite، بدا غير ب 500، كاين الاف، كاين الثمن ديالهم 200 درهم تقريبا، تخرج لك 1000 carte visite. هادوك les cartes visite، هو السيد اللي غادي يصاوب لك carte visite غادي يدير لك شي design زوين في ال domaine ديال la livraison، وغادي لك النمرة ديال التليفون ديالك تماك. وبهذوك ال cartes visite غادي تدور على المحلات التجاريه، اصحاب المطاعم، client عادي تقدر تلاقى معاه غير في الزنقه، تعطي carte visite ديالك، تعرف بال service ديالك اللي كدير. غادي تدور على اصحاب المحلات التجاريه، اصحاب المطاعم، اصحاب les supermarchés، اصحاب les cafés، اي محلات اللي كتشوف بانهم كيديروا خدمة التوصيل كيستعملوها، راه ممكن يتعاملوا معاك. تحط في لهم carte visite، تعرف ال service ديالك، présenter راسك بطريقة زوينه، تكون لابس مزيان نقي، باش حتى هما يثيقوا فيك، لانهم هما غتكون انت هو الوسيط ما بينهم وبين ال client ديالهم. يعني راه خاصك تكون ثقه، وخاصك تبان لهم بلا gentil وبلا قادر انك تعاونهم باش يزيدوا المبيعات ديالهم. تلقى غير client عادي، انسان غير دايز، غادي توقف عليه باحترام: السلام عليكم. السلام، انت سيدي راه كنقدم واحد الخدمة ديال التوصيل، تنوصل مثلا جميع انواع الطلبات اللي من الماكله، الدواء، التقضيه، اي حاجه. المهم غادي ت présenter راسك، ت présenter ال service ديالك. واهم حاجة في هذا ال domaine هذا خوتي هي الابتسامة والتعامل الراقي مع ال client. تعرف كيفاش تهضر، ما تكونش حشومي بزاف. بالنسبة للطريقة ديال التعامل ديال ال client، واللي بزاف ديال الناس غالطين فيها الاخوان، ال service راه شي حاجة زوينة انك تعلمها وانك تخدم فيها، لانه كيعرفك على بزاف ديال الناس، كيلاقيك مع طبقات مختلفة من المجتمع، كيخليك تعرف تهضر زوين، تعامل مع ال client زوين. ال client باش تكسبو اخوتي بحلاوه اللسان، انك تجاوبه في الوقت، انك تقضي ليه غراضه في الوقت، لانه هو الاهم من هادشي كامل، هو علاش مستعمل هذيك الخدمة ديالك، علاش استعمل هذاك ال service ديالك. وفاش يبداو يجوك les appels، توكل على الله، قضي الغرض، تعامل مع client تعامل زوين. الا صيفطك مثلا شي سناك دير ليه شي commande ديالو، هذاك ال client اللي غادي دير ليه commande حتى هو تقدر تعطي carte visite ديالك وتعرفوا بال service ديالك بانك كتوصل كلشي، ماشي غير الماكله. تحاول دير شي publicité، شي فيديو ولا شي حاجة في فيسبوك، في الانستغرام، مواقع التواصل الاجتماعي، باش تعرف براسك مزيان، وكون مأكد انه غادي يكون تيسير. فاش غادي دير هادشي كامل، غادي تسنى التليفون ديالك، غادي تسنى l'appel، وكون مأكد انه غادي يجوك بزاف ديال les appels، وبالخصوص فاش كتكون يلاه بادي كيتيقوا فيك مثلا صحاب les snacks، صحاب المحلات، حيت déjà كيكونوا كيتعاملوا مع des livreurs قبل وكيكونوا كيلقاو معاهم بزاف ديال المشاكل. يعني كيشوفوك انت انك يلاه بادي، ما عندكش بزاف ديال ال clients، اول حاجة كيبغيو يتعاونوا معاك، ثاني حاجة بحكم انه ما كيكونش عندك clients بزاف، يعني كتقضي لهم الاغراض ديالهم في وقت قليل، يعني تقدر تجي عندهم بكري بحكم انك ما عندك والو. اخوان، من بعد ما غادي تخرج carte visite وصافي، الموتور ناضي، كلشي ناضي، دابا غادي تبقى ال partie ديال انك تقدم، تخرج دير publicité ال service ديالك وتمشي للمحلات، مثلا المطاعم، وتعرض عليهم الخدمة ديالك. احنا جينا دابا، انا غادي نمثل لكم تقريبا نفس الهضرة اللي غادي نقول انا، غير غادي تقولوا نتوما في اي مجال. احنا دابا قدام سناك 4 Saisons، حنا غادي ندخلوا دابا بحال اول مرة غادي نشتغل في ال domaine ديال la livraison وغادي نعرضوا عليهم ال service ديالنا. السي عادل كي داير؟ بخير. السي عادل هو مول 4 Saisons. السي عادل داير واحد كنوري الناس كيفاش يمكن لهم يخدموا livreur في مدينة اسفي ولا في المغرب كامل. دابا الدري خدا موطور ديالو، خدا بوكسه ديالو، خدا كلشي، خدا carte visite. خاصو يجي عندك انت كمحل، خاصو يكون عنده السلك النية، خاصو يكون هو بعدا يكون واحد راجل معقول اللي غادي تعطيه واحد ال commande وتطيق فيه. هاي déjà كنعطوه commande حنا خدمنا شوي ما يمكنش. vrai ماكله هادي شري مالها ماكله هادي، معليش هادي نقطة مزيانه. المهم تعطيه خاصها تكون فيه الشروط بحال ال service ديالنا ياك، المصداقية. السلام عليكم سيدي، معاك اسماعيل. مرحبا سيدي. درت واحد ال service ديال la livraison كنوصل جميع انواع الطلبات. احتاجتي اللي وصل لك les commandes ديالك لل client ديالك كتزيدو في المدينة. oui عرفت، الا احتاجتي اللي وصل لك commande ال client ديالك ولا يجيب لك الخضرة وداك الشيء باش كتقدى، ها carte visite ديالي، اتصل بيا، ما عليا الا بالمصداقيه، الجودة، الثقة، والسرعة في التوصيل. مرحبا سيدي، شكرا بزاف. ها النمرة عندك وقت ما احتاجتي شي حاجة. اختار الله يدير الخير. الله يحفظك. الخوت هاد الاستراتيجية اللي وريتكم دابا راه تقدروا تطبقوها على اي واحد في اي محل، على client عادي تقدر توقف عليه تعطي carte visite بنفس، تهضر معاه بطريقة زوينة، تشرح ليه ال service ديالك، وكون مأكد انه غادي يجوك بزاف ديال الطلبات، لانه ما يمكنش كيقول لك الله جي عبدي وانا نعاون. بالنسبة la livraison اخوتي كما قلت لكم كتحتاجوا دراجة نارية، وبالنسبة اللي غادي يقاد لكم ال design راه يقاد لكم شي design بحال هذا فيه زعما شنو les produits اللي كتجيبو، بحال ال fast food، بحال تقضيه من مارجان، كارفور، la pharmacie، وكيدير لكم النمرة ديال التليفون ديالو هنايا، ولا كاين شي فيسبوك ولا شي انستغرام ولا شي حاجة حتى تحطوها هنايا. الخوت بعد الخطرات تكون غادي بوحدك، غادي شي سخره ولا شي حاجة ولا تبقى في شي بلاصة، تيعيط لك شي واحد شي موصناك ولا شي حاجة، كتلقى عنده شي commande كيقول اللهم فيك نتايا. بحال انا دابا انا جيت السوق خامس، انا دابا جيت على قبل واحد غرض، هو عيط لي هاد الكزار هذا قال لي دير لي واحد ال commande، انا كنتسنى انا غندير، انا شوف تحرك راسك كيجي لعندك. اخوان كيبان لي شرحت لكم كل شيء، كل ما يتعلق بخدمة التوصيل، عطيتك جميع المعلومات اللي تقدر تحتاجهم باش تبدا ال projet ديالك. الحاجة اللي نوصيك عليها هي خاص يكون عندك جوج اساليب. الاسلوب الاول هو ديال ال client، كيفاش تهضر مع ال client، كيفاش تتعامل معاه، كيفاش تجيب client، تخلي client يجيب لك client اخرين. الاسلوب الثاني هو الاسلوب ديال ال chantier خوتي. الا ما كنتيش كتركز في ال chantier ولا ما كنتيش كتعرف السوق راه للاسف غادي تموت، لان راه ملي كتفيق ملي كتخرج من داركم وانت في ال chantier، حياتك كلها chantier، حيت ملي كتخرج من داركم وانت في ال chantier. يعني الانسان يرد البال لراسو، يرد البال لراسو في الطريق، يحاول يتحكم في راسو، لانه هذا ال domaine هذا غادي يخليك تلقى بزاف ديال المشاكل في ال chantier، غادي تخاصم مع الناس، صحاب الطاكسيات، صحاب الطوموبيلات، يعني خاصك دير الماء منين يدوز. وهذه رسالة اسمي واسم جميع les livreurs اللي كاينين في المغرب كامل، كنطلبوا السماحة من اصحاب الدراجات النارية، من اصحاب الطاكسي، من اصحاب السيارات، الا شافوا منا شي مشكل ولا شي خطا داكشي ما كيكونش ناتج علينا. الله يحسن العوان، حتى حنا كله وظروفه، الانسان كيكون مضغوط بالوقت، كيكونوا des clients اللي تا هما كيباسطوك ب les appels، كيخلوك ما مركز، داكشي علاش كضطر انك دير شي مراوغات وشي حوايج خايبين في ال chantier. الدراري فاش تجيك شي appel ولا شي commande في l'application نوقف بشوية عليا، نشوف ال commande نكونفيرميها على خاطري، ماشي انا صايق وباغي ناخذ commande باغي نكونفيرميها باغي نفانتي في ال chantier. الدراري الحياة ديالك اهم من قطعه بيتزا. ولكن الحمد لله الاخوان، une fois الانسان كيسالي الخدمة ديالو وكيرجع لدارهم كينسى داكشي كامل، كينسى المشاكل كاملين اللي دازو منهم، كيبقاو غير تجارب وحوايج زوينين كيتفكرهم. والحاجة اللي نوصيكم عليها، الانسان فاش يكون خارج يدعي الدعاء ديال اللهم نجيني من شر الحديد. الخوت كيبان لي عطيتكم جميع المعلومات اللي كتعلق بخدمة توصيل الطلبات، عطيتك جميع les détails باش انك تبدا حتى ال service ديالك سواء في اي مدينة كنتي. داري اللي نوصيكم وتوكلوا على الله وكونوا بعقلكم في هذا ال domaine، لان هذا ال domaine ما كيبغيش تنقاز بزاف، ما كيبغيش تزعريط في ال chantier، كيبغي الانسان بعقله. وحاولوا انكم تحطوا صوره زوينة لهذا ال service، حاولوا تعاملوا مع ال client مزيان، حيت هذاك ال client واحد الا تعاملتي معاه مزيان غادي يجيب لك client 10 ديال ال clients اخرين مزيانين، ولا تعاملتي معاه العكس راه عاوتاني غادي يجي غير لك 10 ديال ال clients. واللي احتاج شي سؤال اخر، اللي عنده شي حاجة باقا ما مفهوماش، اللي عنده شي معلومة، شي حاجة باش بغى شي استشاره، يخليها ليا في commentaire، ما غاديش نبخل عليكم ونجاوبكم على الاسئلة ديالكم كاملين. وتحياتي لكم وتحياتي المقاتلين. وما تنساوش اخوتي تخليو لي المهنة اللي بغيتو نديروا عليها فيديو اخر، ولا كان شي واحد نيت كيمارس شي مهنة وبغى يشاركها معنا نديروا فيها شي فيديو، ما يبخلش علينا حتى هو يجاوب، يصيفط لي في commentaire ولا في message، راه غادي نتواصل معاكم. وتهلاو في ريوسكم اخوتي.